يا صباح، ازيك يا موكوسة منك ليه؟ تعالي يا اختي، تعالي نعمل اجنحة جميلة بصوص حلو قوي هيعجبك. ماشي، وما تجيش فالحوصة وتقولي اجنحة يا اجنحة يا فيها ايه اجنحة يا اختي. احنا اصلا الفترة الجاية لو كلتي الاجنحة يبقى خير وبركة. يعني ده احنا دلوقتي الناس بتشتري الرجول وتاكلها. اسكتي اسكتي بلا واكسة، انت مش عارفة كيلو اجنحة ده ب70 جنيه، يعني حوالي 10 جناحة ولا معرفش كام جناح كده. انا مش عارفة هو الكيلو ماله اتسخط ولا ايه اللي جرى في الدنيا يا ولاد. ماشي يعني اول امبارح اجيب الكيلو الافوكاتو ب 200 جنيه. تقولي لي هتجي لي بقى فازلوكا دلوقتي. ماشي، وموكوسة تيجي تقول لي انت جايبه افوكاتو مش عارفه تجيبي فرخه. هقول لك لا والنبي يا اختي اعرف اجيب فرخه وكل حاجه، بس هي الفكره كلها ان انا كان نفسي راحه للاجنحه. يعني ايه؟ كنت مشتاقه لها كده، كنت عايزه اكل اجنحه متحمره ومعموله بدبس رمان كده ومحطوط عليها سمسم. انا مش عارفه هما بيسموها ايه في المطاعم يا ولا إيه؟ انت مش تعرفيش يا اختي. هتيجي لي فيها الحوسه بقى وتقولي عامله لي شيف وما انتش عارفه اسم الاجنحه. بيقولوا عليها ايه في المطاعم؟ معرفش يا اختي. المهم اجنحه بصوص والحاجات دي. المهم انا تبلتها بتاع زبادي وشوية بهارات على شوية بابريكا على فص ثوم، وتبلتها وعنتها في التلاجة لمدة يوم. إيه، انت ممكن تتبليها وتعمليها في نفس الوقت، يعني في ساعتها يعني. بس انا عشان كنت جايباها على بيات وكان عندنا اكل امبارح فاحنا قلنا هنعملها النهارده، فتبلتها وعنتها في التلاجة. تاني يوم طلعتها زي ما انتم شايفين، وما كانش في دماغي والله يا اختي اصورها منك ليها. بس قلت يعني ايه ما بدهاش، خلاص احنا قاعدين مع بعضينا واسره واطيه مع بعضينا، فقلت اصورها لكم بالمر يال ولا تزعلي جيز حد يعني يحب يعملها. المهم دخلتها غطيتها بورق فيل ودخلتها الفرن زي ما انت شايفه. قعدت حوالي نص ساعه كده، وبعد كده شلت ورق الفويل نشفت وشفت وشوفي لونها، شوفي متحمره جميله وزي الفل. ممكن تاكليها كده على فكره زي العسل، طعمها حلو جدا على فكره. بس انا ايه حبيت يعني ايه اجود بقى من عندي، لان انا كنت عايزه زي ما بقولك اكلها بدبس رمان كده وكاتشب. حطيت شويه دبس رمان على شويه كاتشب، وحطيت عليها بقى ايه من فوق كده، دهنتها من فوق. وبعد ما خدت دهنتها كده من فوق هدخلها بقى تحت الشوايه شويه تتحمر برضو، وارش عليها سمسم من فوق. حطيت عليها سمسم بزعتر كده من فوق، وكان طعمها خطير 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 خطير. بس يا بتش منك ليها، بجد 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 كانت حلوه. جربيها وان شاء الله باذن الله تعجبك. ممكن تاكليها كده. إيه، وعلى فكره عايزه اقول لك على حاجه كمان، يعني ايه ممكن تخلي الزعتر بالسمسم ده في المرحله الاخرانيه بعد ما تطلع وتاخد اللون من الفرن. لان الزعتر لما السمسم بالزعتر لما حطيته حسيت ان هو غمق شويه. فلا يعني ايه، خلي الزعتر ده في الاخر. ماشي يا فلحوسه منك ليها. ماشي. انا بقول لك حاجات اهو، تكات محدش يقول لك عليها. ماشي. حطي اللايك بقى واشتركي في القناه. تك وجع في صوابعك، تك شكه في صوابعك، درقاني ونرفزاني كده اهوت. المهم حطيت عليها كده ايه يعني سنتوفه من زيت الزيتون. زيت الزيتون يا ولا بقى غالي قوي بصراحه. زيت الزيتون دي انا كنت جايباها من السعوديه وانا جاي، كانت ب40 ريال. يعني ما اعرفش بكام مصري بصراحه. ولو خلصت مش هجيب غيرها يعني عشان ما بقاش كدابه. يعني نرجع لزيت التموين بتاعنا حبيبنا بتاع المصريين. المهم ادي الفراخ طلعت زي الفل والطبق اتكسر. باركيلي. يلا الحمد لله اقول لكم بقى سلام.